أنا كوكب الشرق أم كلثوم. اسمي فاطمة إبراهيم السيد البلتاجي، واللي قليلين جداً يعرفوه إن أنا اسمي الحقيقي أم كلثوم إبراهيم السيد البلتاجي. أما فاطمة فهي فاطمة المليجي علي، ودي تبقى والدتي اللي كانت دايماً بتناديني باسمها، لأنها ما كانتش بتحب اسم أم كلثوم، وكان نفسها تسميني خضرة أو بدوية. حياتي الشخصية كانت محيرة ناس كتير، خصوصاً إني كنت بعيدة عن الأضواء. الناس كانوا معتقدين إني اتجوزت أكتر من مرة، ومنهم زيجات عرفية. كل دي أخبار مغلوطة، لأن اللي كتب الكلام ده كان بيبص على المظاهر. الراجل الأول اللي قالوا إني اتجوزته كان الشيخ عبد الرحيم، والجواز كان سوري عشان كان عندي 4 حفلات في العراق، والقانون كان بيمنع سفر الفنانات الغير متزوجات. والجوازة دي استمرت 3 أسابيع مدة الرحلة بس. أما الدكتور أحمد صبري النجريدي اللي كنت دايماً بقول عليه الموسيقي الهاوي، حبيته وحب لي، ولما تأكدت من مشاعري اتقدم لي، لكن والدي رفضه. أما أشهر إشاعة هي إشاعة العلاقة اللي كانت بيني وبين أحمد رامي، وإن كانت إشاعة العلاقة اللي بيننا جزء منها صحيح، وهو حب أحمد رامي ليا، لكن أنا ما كنتش قادرة أبادله نفس الشعور، واستثمرت كل مشاعره دي في الأغاني الأسطورية اللي قدمناها سوا. وأما هو عرض عليا الجواز، أنا رفضت، لأني هخسر المشاعر اللي بتطلع في أغانيه. وده اللي أنا قلته بالظبط لما اتسألت عن رامي وحبه ليا. وزي ما رامي عبر عن حبه ليا بالكلام، محمد الأصابجي عبر عن حبه ليا بالألحان، وإن ملحن بمقامه وشهرته يوافق يقعد ورايا على كرسي خشب، ووافق إنه يفضل مخبي حبه ليا وراضي بوجوده جنبي. وحقيقي خبر وفاته كان أكبر صدمة ليا، والأول مرة مشاعري تفلت وأبكي على المسرح كانت لما بصيت على الكرسي ولقيته فاضي. أما موضوع جوازي من شريف باشا أخو الملكة نظلي عمل ضجة كبيرة جدا، خصوصا بعد ما العيلة رفضت جوازي منه، وده خلاه يرجع في قراره. وبعد فترة جدد طلبه تاني، لكن طلب إننا نتجوز عرفي، لكن أنا رفضت الموضوع تماما. أما الحكاية اللي كانت غامضة لناس كتير هي حكاية جوازي من مصطفى أمين، وما كانش حد يعرف القصة دي، لأن اللي كان معروف عني هو إن أنا ومصطفى أصدقاء من سنين، ودي كل الحكاية. لحد ما مصطفى أمين اتقبض عليه، وهم بيفتشوا مكتبه لقوا ورقة مهمة جدا، ومحدش اتكلم عن الموضوع خالص لحد ما الدكتورة رتيبة الحفني أكدت إن الورقة اللي اتخذت من درج مصطفى هي عقد جوازنا لمدة 11 سنة. أما زوجي الدكتور حسن الحفناوي، حكايتي معاه ابتدت لما اتصبت بمرض فرط نشاط الغدة الدرقية، ولما اتقابلنا اترددت على العيادة أكتر من مرة. بعدها قررنا نتجوز، جواز خالي تماماً من الحب والرومانسية، لكنه كان نعمة الزوج والطبيب، واهتم بيا في فترة معاناتي مع المرض، خصوصاً بعد ما وزني بدأ يزيد، ده غير إصابتي بالفشل الكلوي المفاجئ واللي فضل معايا لحد وفاتي. أما عن سبب عدم إنجابي للأطفال فالسبب مش مرضي، السبب كان انشغالي بفني. أما عن الجانب السياسي من حياتي فأنا خلال مشواري الفني عاصرت ملوك ورؤساء، وفي كل فترة من الفترات دي حصلت مواقف كتير. يوم 10 يوليو 1967 عملت دعوة لكل رئيسات الجمعيات النسائية، ولأن المرأة جزء مهم من المجتمع كان هيبقى ليها دور كبير في المجهود الحربي من خلال إنها تتبرع بفلوسها ومصوغاتها وحتى جزء من وقتها في خدمة الجنود. والحملة الأولى ابتدت، وبدأت أقنع مجموعة من الفنانين يتبرعوا، وكمان قدرت أقنع مجموعة من تجار الذهب إنهم يتبرعوا، وكانت نتيجة الحملة الأولى 16 كيلو ذهب. ودي كانت البداية، لأن بعد شهرين قدرت أجمع 100 كيلو ذهب. ومن سنة 1967 لحد 1970 جمعت مبالغ كبيرة بالعملة الصعبة واتبرعت بيهم للمجهود الحربي، بعد جولة حفلات محلية وعالمية متعبة جدا من المحيط
للخليج، وكنت وقتها عديت 70 سنة. ومن بعد الرحلة الشاقة دي اشتد عليا التعب بسبب الأمراض اللي كانت عندي، وبسبب إصابتي بالفشل الكلوي حصل لي مضاعفات، واتنقلت على مستشفى القوات المسلحة في المعادي، وحصل لي ارتفاع في ضغط الدم، وده عمل لي غيبوبة يوم 27 يناير سنة 1975. وفي 3 فبراير سنة 1975 أعلن مجلس الوزراء في الإذاعة خبر وفاتي، وشيع جنازتي تقريباً 4 مليون شخص، والعزا بتاعي حضروا ناس من كل البلاد عشان تنتهي أسطورة أم كلثوم كوكب الشرق.